نقول المرجعية التاج فوق الراس، تنغثون كلكم كنا مو اسلام ولا كنا اغلبية ومنا كل الخير، ولو ما خيرنا بهذا الوطن ما دام. نقول المرجعية التاج فوق الراس، تنغثون كلكم كنا مو اسلام ولا كنا اغلبية ومنا كل الخير، ولو ما خيرنا بهذا الوطن ما دام. نقول ابن الصدر ابن الحكيم شبيك، وجهك ينطعن وتقول بيه صخام. ابن المرجعية واحكي وبكل زود، ابن سيد علم نفخر فلا علام. بتخرجهم ولدنا توجهوا لحسين مبتسمين ما غطوا وجه بالثام، رفعوا صور قادتهم ومفتخرين، التتعب إذا عنهم تكتب الأقلام. عندنا الطالبة رفعت صور لحسين انتقدوها شكثر كان سوت لها جرام. ولك هذا الحسين التاج فوق الراس، غصبا على الكل بالخاص لو بالعام. احنا بروسنا ما نخلي غير التاج، احنا بروسنا ما نخلي غير التاج، ما نرفع صور بيها النذل صدام. خادم ما نرفع صور بيها النذل صدام، مراجعنا صورهم بيها كل الخير، ما حكموا أحد وانحكموا بإعدام. مراجعنا صورهم بيها كل الخير، ما حكموا أحد وانحكموا بإعدام. مراجعنا بحلبجة ما لهم تاريخ أسود، كم طفل ذبحوا لهم أحلام. ما طبوا بلد فرهدوا كل البيه، وصاروا على الحريم سباع لا وزلام. احنا الانتفاضة وثورة المظلوم، ربينا على الزناد وجرة الأقسام. شكو بفكرة بعث، شكو براسه بعث، ويا الشعب ما يعيش خيدور وطن وياه ما كرهام. احنا كبار كلش، كبار كلش، علي هيك يريد. بعد ما نرد نعيش بسلطة كلها قزام، بعد ما نرد نعيش بسلطة كلها قزام.